من خلال إعطائه انطلاقة تشييد جامعة محمد السادس متعددة التخصصات التقنية سنة 2012، سعى صاحب الجلالة الملك محمد السادس نصره الله إلى إحداث مركب جامعي مبتكر بتواجدها ببن قرير في قلب المدينة الخضراء محمد السادس. تندرج الجامعة في إطار فضاء حضري يمنح الأولوية لجودة الحياة والديناميكية الاقتصادية. ترتكز الجامعة على البنيات التحتية للمدينة الخضراء وتستمد إشعاعها من نظام بيئي لأقطاب التميز. تقدم الجامعة المشيدة من أجل البحث التطبيقي والابتكار برنامجاً يستجيب للتحديات الاقتصادية والاجتماعية للمغرب والقارة بأكملها. توفر الجامعة بيئة تشجع التجارب والتكوين العلمي وتطمح إلى استقطاب الطلبة المتميزين. الهدف: جامعة من المستوى العالمي في خدمة إفريقيا. من خلال المساهمة في تكوين قادة المستقبل في القارة، تعمل الجامعة على تعبئة كبار الباحثين من بينهم أبناء الجالية المغربية بالخارج. Je suis très heureux d'être venu dans mon pays natal après des années d'expérience et je suis fier de participer à ce projet structurant pour notre pays qu'est l'université qui porte le nom de Sa Majesté le Roi Mohamed VI. Je veux mettre à la disposition de cette institution mes expériences passées dans le domaine des biotechnologies. After 27 years abroad, I decided to join University Mohammed VI Polytechnic as a professor. I'm especially honored by the opportunity to serve my country and to contribute to establishing innovative and application-oriented research and a startup culture. So our first planned startup will be in the field of nanoengineering. The goal is to serve OCP and other industrial needs in corrosion protection and surface treatment. التحديات كثيرة: الأمن الغذائي، التنمية الاقتصادية، التصنيع المستدام. تتبنى الجامعة نهجاً لتحفيز التجارب، تعدد الاختصاصات وروح المقاولة بهدف وحيد: ملائمة نتائج البحث والتطوير لاحتياجات كل منطقة. استناداً إلى نهج لتطوير الشراكات، تعمل الجامعة على إعداد برامج البحث بشراكة مع جامعات ومعاهد مختصة بالمغرب والعالم. برامج من شأنها تحويل المغرب إلى بلد رائد في الابتكار والمساهمة في نشر المعرفة بإفريقيا. We would like actually to concentrate on digital soil fertility mapping and addressing key soil health and fertility issues in target countries where OCP is working. مختبرات التجارب الحية التي تعتبر مواقع للاختبار العلمي بالجامعة هي الحجر الأساس لهذه البرامج، وتمكن الباحثين من اختبار الحلول الحقيقية في مجالات رئيسية. تقدم المدينة الخضراء نموذجاً حضرياً رائداً على الصعيد الإيكولوجي مع تدبير أمثل للنفايات. يواكب مركز الطاقة الخضراء جهود المغرب في تنفيذ المخطط الوطني لتنمية الطاقات المتجددة. توفر منصة الاستغلال المنجمي المتقدمة إمكانية اختبار تقنيات جديدة في الاستخراج المنجمي. يعتبر المحور الكيميائي لآسفي مكاناً لإجراء التجارب لابتكار صيغ جديدة من الأسمدة. من خلال هذه المختبرات تظهر أسس التكوين والأبحاث التي تعبر عن اكتساب المعرفة من خلال الممارسة. يعمل هذا السياق على تشجيع روح المبادرة من خلال مشاريع المقاولات الناشئة. Les activités de e-tech tournent autour de la création ou bien le développement des projets technologiques dans des domaines variés comme l'aéronautique, les technologies de l'information, la robotique et essentiellement les énergies renouvelables. انطلاقاً من جذورها الراسخة بالمغرب، تهدف الجامعة إلى خلق نظام بيئي للمعرفة عبر شبكات ديناميكية للبحث. L'Université Mohammed VI Polytechnique, en étant une université citoyenne, a entrepris plusieurs initiatives vis-à-vis des universités et des instituts de recherche marocains. Je cite à titre d'exemple l'université Qaderiyat qui a entrepris une collaboration scientifique avec l'Université Mohammed VI Polytechnique sur une thématique d'actualité qui est les batteries au lithium. توفر الجامعة الإمكانيات لتكوين الأساتذة الباحثين من خلال مشاريع البحث والتطوير، الشراكات الأكاديمية والاتفاقيات مع معاهد ذات شهرة عالمية. يخلق هذا الانفتاح تأثيرات كبيرة ويدعم قدرات البحث والتكوين في إفريقيا.
تعمل الجامعة على بناء روابط قوية مع العالم الأكاديمي في القارة. I'm currently pursuing my executive MBA at Africa Business School of Mohammed VI Polytechnic University, which focuses on some of the pressing challenges facing the African continent. This program, which is truly transformative, is designed to prepare the next generation of African leaders who are culturally aware and socially driven. تنفتح الجامعة أيضاً على العالم من خلال التكنولوجيا الرقمية، حيث تعمل على تطوير وسائل تعليمية مبتكرة من خلال التعليم الرقمي والدروس المتوفرة على الإنترنت، وتتيح نفس التجربة للطلاب أينما تواجدوا، الرباط، الدار البيضاء أو العيون. بصفتها مؤسسة مواطنة ومسؤولة، تسهر الجامعة على مشاركة المعرفة مع المجتمعات من خلال اعتماد سياسة شاملة لاستقطاب الطلبة على أساس الاستحقاق والتميز. Comme un grand nombre de mes camarades, nous bénéficions de bourses, c'est-à-dire que notre université est basée sur un modèle social très juste qui bénéficie à une grande majorité des étudiants et qui nous permet de vivre dans un campus très agréable. C'est une formation dans l'ensemble très diversifiée qui permettrait donc à chaque ingénieur-manager, futur ingénieur-manager de se retrouver, mais aussi de s'épanouir dans un environnement qui offre de belles conditions de vie universitaire, que ce soit au niveau du logement, restauration ou encore le centre sportif de haut niveau. يتوفر الحرم الجامعي الذي يعتبر أول مشروع مغربي شيد حسب مواصفات الشهادة الدولية ليد على بنيات تحتية، تجهيزات وفضاءات للعيش توفر الرفاهية لجميع أعضائه. جامعة محمد السادس متعددة التخصصات التقنية، مدينة للمعرفة والبحث والابتكار، فخورة بترجمة رؤية صاحب الجلالة الملك محمد السادس من أجل تنمية مستدامة للمغرب والقارة الإفريقية.